واجمل ما سمعت اليوم واحد ال message من عند واحد الرجل اللي هو رجل ورجل، والناس اللي كانوا في عين المكان راهم عارفين الخبر في راسكم. ما تنساوش تخليو commentaire باش نشوفكم ونعرفكم بلي راه وصلكم ال message. وصلوه له، ربما ما يكونش عنده هو تيك توك ولا فيسبوك، وصلوه له. قال لي سير خدم على راسك، سير الغربة وجيب شي حديده ب 200 مليون وبقى دوز عليا فن فن. قال لي وقال لي خطي راسك من داك هو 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 هو، قال لي داكشي ما عنده باش يفيدك وكذا. قال لي وبقى تسب الملك ديال سبليون، راكم فاهمين ال plan. قال لي وخطي راسك من داك اليوتيوب وداك فيسبوك وداك التيك توك، قال لي داكشي ما عنده باش يفيدك. قال لي وكتغني غني مع راسك، دير الموسيقى وحيد لكم داكشي ديال اللي راه في بالكم، داكشي قال لي ما يفيدك بوالو، حيت نهار اللي كنطيح بصح. قالوا 179 كنطيح كنغرق بوحدي انا والفاميلا وخوتي اللي كيتعذبوا موراي. المهم خويا كنشكرك من هذا المنبر هذا وما نفوتكش، والرجال راه ما كيدوزوش، ونكار الخير والحرام اللي كينكر الخير. وكنشكر اي واحد وصل هذا ال message هذا باش يوصل لهذا الرجل هذا، ملي غيشوفني وغيسمع هذا ال message هذا راه غادي يعرف علاش كنهضر انا. dédicace الناس الغربة والناس الحراق.